السلام عليكم. معكم الاستاذ منير شبوه استاذ اللغه الفرنسيه. نواصلوا الدروس تاعنا ان شاء الله. اليوم راح نشوفوا درس مهم نعم مهم بصح ما طاحش بزاف في الباك. اخر خطره اللي طاح فيه سي اون 2017 2017 طاح الاداب ادب وفلسفه. دونك ما يطيحش بزاف في البكالوريا باش نصارحوا، ولكن راهو في البروغرام راح يكون درس مهم. بالك هذا العام ما يطيح، الله اعلم. لا نوميناليزاسيون جايه من كلمه نو، جايه من لو نو، من الاسم. واش معناتها لا نوميناليزاسيون؟ لا نوميناليزاسيون هي تحويل الفعل او الصفه الى اسم. معناتها نحولوا on transforme un verbe ou un adjectif en nom. نحولوا un verbe الى اسم ولا نحولوا ان adjectif الى اسم. دونك نسميها لا نوميناليزاسيون فيربال ولا لا نوميناليزاسيون ادجكتيفال. نتوما ماهمش رايحين في الباك، ماهمش رايحين يمدوا لكم كلمه وتحولوها الى ان نون، الى اسم. نو، حين نعطيكم جمله اسميه ولا بلوتو يقدروا يمدوا لكم جمله اسميه ويقول لكم رجعوها جمله فعليه. اون جينيرال حين يمدوا لكم جمله فعليه داكور ويقولوا لكم حولوها الى جمله اسميه. هكذا اللي كاين صح. شوفوا معايا كيفاش نديروا لا ترانسفورماسيون. اولا نبداو بلا ترانسفورماسيون فيربال. يكون عندكم ان فيرب ترانسفورمي يحول، نرجعوه نون. واش لازم نديرو؟ عندكم الطريقه الاولى ولا عندكم بروميير بوسيبيليتي اللي هي يكون عندكم لو فيرب كونجوغي. واش ديروا له؟ ترجعوه للانفينيتيف، ترجعوه على الانفينيتيف معناتها على المصدر تاعو. ومن بعد هذيك واش لازم ديروا؟ تنحيو لا تيرمينيزون ديالو او ار هذا وتزيدوا في الاخر ان سوفيكس اسيون، ان سوفيكس ترانسفورمي يحول. واش ولا عندي؟ ولا عندي لا ترانسفورماسيون. دونك زدنا نحينا او ار تاع الانفينيتيف، لا تيرمينيزون تاع الانفينيتيف، قعد لي لو راديكال، زدتلو ان سوفيكس، زدتلو ان سوفيكس داكور صح. دونك يحول التحويل. وزدت ثاني حاجه امبورطون ثاني، زدت لارتيكل ديفيني. هذا لا ال ابوستروف لي هادو مهمين ثاني في لا ترانسفورماسيون ولا في لا نوميناليزاسيون. يقدر يكون عندكم ثاني ابارتير دان انفينيتيف، بالانفينيتيف واش نديرو؟ نحيو برك وشنو؟ لا تيرمينيزون. هذا ما كان، ما نزيدوش سوفيكس، يولي عندي ان نون. اريتي ولا عندي وراه هنا عندي ان فيرب ولا لي لهنايا ان نون، ولا لي ان نون بلا ما نزيدو ان سوفيكس. هنا ما عندكمش لو شوا، ما عندكش معناتها ماشي تقدر تخلي باغ اكزومبل ترانسفورمي هذه تنحي لها لو ار وتقول لي هذا ان نون. لا نون. عندك اول حاجه لو فيرب على الانفينيتيف تنحي له لا تيرمينيزون ديالو وتزيد له ان سوفيكس. ولا كاين كلمات واحده اخرى، كاين دوطخ مو، دوطخ فيرب، افعال واحده اخرين ماشي كامل، نحيو لهم الاو ار يقعدوا يوليو دي نون. اريتي لاري داكور. ولا كاين نوتر كاتيجوري تاع دي فيرب نخليوهم كيما راهم، هاي غير واش معناتها غير؟ يضحك، لو غير. كان عندي ان فيرب رجعتو ان نون. دونك عندكم 3 كاتيجوري. لا بروميير كاتيجوري هي تنحيو لا تيرمينيزون تاع الانفينيتيف وتزيدو ان سوفيكس، ولا تنحيو لا تيرمينيزون تاع الانفينيتيف وتخليو لو مو هكذاك يولي عندي ان نون. باغ اكزومبل وما ننساوش دايما ال ابوستروف لو لا لي زارتيكل لي ديتيرمينون لا لي زارتيكل. غير واش الفرق بين غير هذا وغير هذا؟ كيفاش عرف بليك هذا فيرب وهذا نون؟ عندي قبل علاش قلت لكم سي امبورطون لي زارتيكل هادو ديفيني باش نفرقوا بين لو نون و لو فيرب. هاوليك لو لهنا لو غير فرقنا بيناتهم واش بلارتيكل لو
le risque. Donc, mais la majeure partie de la transformation, الأغلبية الكاملة تاع la transformation تاع التحويل من الفيرب لو نون هي بهذه الطريقة، هي بهذه ليطاب هذه. transformer la transformation d'accord بالطريقه تاع اللي نزيدو فيها suffix اللي نزيدو فيها لو suffix à la fin نحيو الترمينون تاع l'infinitif ونزيدو suffix. alors les suffix كاينين بزاف كاينين بلا حساب les suffix. حنا راح نشوفوا نعطيكم un exemple ou plutôt quelques exemples على les suffix les plus courants اللي نستعملوهم بالبزاف. عندنا ation ition ur عندنا âge mon. alors هادو ation ition ur دائما يكونوا في الفيمينا دائما يكونوا في الفيمينا دونك قبلهم دائما ندير لا. وعندكم âge mon هادو دائما يكونوا في الماسكولين. تلقى كلمه تخلص باج ولا مون ان مون يخلص بالاج ولا مون معناتها راهو في الماسكولين دونك نديرو قبلو لو سي بون. alors اسكو كاين قاعده تقول باللي لازم نديرو اسيون لازم نديرو ايسيون لازم نديرو اور ولا اج ولا مون ولا دوت؟ نو ما كاش قاعده il n'y a aucune règle ما كاين حتى رègle فيه تقول لك كيكون باغ اكزومبل لي فيرب يخلصوا بالاو ار لازم نديرو لهم اسيون ما كاش. وشنو هو الحل؟ هو الخدمه هو جوجل طابي transformation ولا لا نوميناليزاسيون راك تلقى دي طابلو اغوكو. هادوك لي طابلو هادوك اكتبهم صورهم افطر بهم تعشى بهم نرقد بهم قصر معاهم. هادوك هما لي هذاك هو الحل باش تهنى من لا نوميناليزاسيون خاطر ما كاش قاعده سورتو في لا نوميناليزاسيون فيغ verbal la nominalisation verbale. نروحو دوكا لواش نروحو دوكا لا نوميناليزاسيون adjectivale. لا نوميناليزاسيون adjectivale واش راح نديرو فيها دوك تشوف. كيما قلنا في لا نوميناليزاسيون فيربال نحولو الفيرب الى اسم نحولو لو نون en adjectif. لا nominalisation adjectivale نفس الشيء نحولوا l'adjectif الى اسم. نعطيكم un exemple rapide. واش تولي la rapidité كان عندي لهنايا un adjectif رجعته نو رجعته نو. واش نحيت لهنايا ولا واش زدت لهنايا؟ الاو هذا واش تحول الى اي تي ولا اي تي. اسكو كاين قاعده لهنا بور لي زادجيكتيف؟ كاين زوج قاعدات فيكس وفيهم دي زيكسيبسيون فيهم خصائص والاخرين ما كاش قاعده. دوك نعطيكم زوج قواعد هادو اللي لازم تشدوهم في راسكم. اول قاعده نمحيو هاد ليكزومبل. هنا رانا في لا نوميناسيون adjectivale. بون نكتبو بالازرق دونك توجور nominalisation adjectivale. واش تقول القاعده الاولى واش تقول؟ عندكم قبل ديجا قبل ما نروحوا للقاعده وشنو هما لي زادجيكتيف وشنو هما لي سوفيكس لي بلو كورون اللي نستعملوهم بزاف في لا نوميناليزاسيون adjectivale. عندكم انس عندكم انس كيف انس الاولى بالا والثانيه بالاو. هادو عندهم قاعده فيكس. القاعده الثانيه فيكس عندكم ايبيليتي عندكم ابيليتي. هادو لي سوفيكس انا نحكيو لهنا على لي سوفيكس اللي نستعملوهم بزاف في لا نوميناليزاسيون adjectivale.
abilité عندكم ثاني ubilité هاد الثلاثة هادو عندهم قاعدة فيكس فيها بعض الخصائص quelques exceptions. هاد زوج قواعد هذه الأولى والثانية دوك نعرفوها. Alors, ons. كي يكون عندكم ان ادجيكتيف صفة يخلص بالا ان تي. الا ان تي هذا يولي ons. مثال élégant غادي تشوفوا معايا واش نديرو في بلاصه ان تي نديرو ons élégance. كي يكون عندكم ان ادجيكتيف يخلص ب او ان تي هذا يولي ons. prudent تولي prudent حذر prudence. violence عنيف العنف. دونك عندي لهنايا l'adjectif élégant prudent واش ولا لي لهنايا ولا لي ان نون. بيان سور ما ننساش الابوستروف لهنايا هذا عندي اون فويال وهنايا لا prudence ولا لي ان نون. نشوفوا دوكا دي زيكزامبل على habilité, habilité ou ubilité. Alors, l'exemple الاولاني كي يكون عندكم ان ادجيكتيف يخلص ible كيما par exemple lisible ماركي نشوفوه lisible نقدروا نقراوه par exemple lisible واش تولي لهنايا شوفوا معايا la lisibilité. نزيدو bien sûr la lisibilité. alors bien صح. عندي deuxième règle كي يكون عندكم able adjectif يخلص بالable كيما par exemple solvable معناتها عندك باغ اكزومبل كي نحكيو على اون سوسيتي نقول عندها سيوله ماليه معناتها عندها دراهم يدخلوها دراهم يتخرج دراهم يوم يدخلوا عندها سيوله ماليه. الوغ solvable واش تولي لا solvabilité. alors able ou la habilité ible ou la habilité. هكذا نزيدو نشوفو مثال واحد اخر كي يكون عندي uble كاين كلمات ما كاينش كلمات بزاف اللي يخلصوا uble ما كاينش دي زادجيكتيف بزاف اللي يخلصوا uble باردون. ناخذ مثال soluble واش معناتها soluble معناتها قابل للذوبان soluble معناتها عفسه قابله للذوبان. الوغ soluble واش تولي الوغ uble يولي ubilité la solubilité. فوالا هادو هما قاعدتين اللي يقدروا يكونوا فيكس تقدروا تبازيو عليهم. اما بالنسبه لي زوطخ سوفيكس ما كان حتى قاعده. تقدروا تلقاو تي تقدروا تلقاو في كلمه تي في كلمه واحده اخرى
ما كاش قاعده من غير هاد الزوج. يا الله نشوفوا دوكا لي زوطر سوفيكس اللي يقدروا يطيحوا ثاني في لي زادجيكتيف لا نوميناليزاسيون ادجيكتيفال. عندي اللي نستعملوهم بالبزاف عندنا هادو القواعد هادو لي فيكس. عندنا لي زوطر سوفيكس اللي نستعملوهم بالبزاف. عندكم is franc franchise is لهنايا شوفوا عندي ان ادجيكتيف فرون صريح لا فرانشيز صراحه الصراحه. دونك عندي is. عندي ثاني واحد اخر نخدمو به بالبزاف هو اللي درتو في المثال تي rapide rapidité rapide اللي درتو في المثال rapide rapidité la rapidité rapide adjectif la rapidité أسرع. عندنا ثاني S petitesse petitesse. كاينين واحد اخرين كاينين بزاف ما نقدروش نذكرهم كامل. راح نفصلهم لكم هادو ان شاء الله في الملخص اللي راني موجود فيه. راح يكونوا دي طابلو نفصل فيهم ان شاء الله هاد لي سوفيكس باذن الله الى كبروا. دوكا السؤال المطروح هو في الباك كيفاش راح يطيح لنا سؤال في الباك. السؤال المطروح كيفاش راح يطيح لنا سؤال الباك. معليش الو كيفاش راح يطيح لنا سؤال في البكالوريا. اخر مره اللي طاح فيها هذا السؤال كما قلت لكم هو en 2017 باك 2017 باك 2017 اداب lettres et philo اداب وفلسفه. كيفاش يطيح السؤال في البكالوريا؟ يعطونكم جمله يكون فيها ان فيرب لهنايا جمله فعليه يقول لك réécrivez cette proposition de manière à en formuler une phrase nominale. هذه هي الصيغه اللي طاح بها طاحت في الباك تاع 2017 وصافي 10 سنين ولا ما طاحش هذا السؤال. راني شفت لي سوجي كاع جميع الشعراء طاح اخر مره اللي طاح 2017 ومن بعد مازال طاح وقبل 2017 واحد 8 سنين ولا 10 سنين ما طاحش هذا السؤال. دونك هذا السؤال ما يطيحش بزاف في البكالوريا. ممكن هذا العام يطيح. واش راح نديرو هنا؟ قال لك ريكريفي سيت بروبوزيسيون. عاود كتب هذه الجمله الفعليه هذه بيسكو فيها فيرب دو مانيير ا اون فورمولي اون فراز نومينال باش ترجع هاد لا فراز هاد الجمله الى جمله اسميه. داكور. دونك نتوما واش ديروا؟ تحولوا هاد لو فيرب هنايا اون نون. مي اتونسيون كاين حاجات اخرين لازم نزيدوهم معاهم. دوك نزيدو نشرحوهم. ناخذوا مثال ونشوفوا كيفاش نقدروا نحولوا en phrase nominale. Par exemple, عندك les organisateurs transforment le stade. هاد لا فراز راهي فعليه. علاش فيها ان فيرب؟ راهي فيربال دونك فيها هنايا ان فيرب فيها فعل. دونك لازم انا نحول دابا اول حاجه كي ندير لا ترانسفورماسيون لازم نحول لو فيرب هذا اون نون باش نرجعها جمله
اسميه باش نرجعها une phrase nominale صح. Transforme la transformation. لازم هكذا نكتب لا transformation. C'est bon. راني لقيت لو نون دوكا نحول الجمله تاعي. دونك نبدا بلو نون لا transformation. La transformation des organisateurs. علاش لهنايا درت دي لخاطر عندي لي دونك لي ولي دي. لا ترانسفورماسيون دي زورغانيزاتور هنا واش عندي لو ستاد هنايا لي زورغانيزاتور ترانسفورم كوا عندي ان سي او دي كومبليمون دوبجي ديال لو ستاد. Alors la transformation des organisateurs du stade. علاش درت دو خاطر عندي لهنايا ان نون اسم هذا ستاد لو ماسكولين سينغولير مذكر سينغولير مفرد. كي يكون عندي باغ اكزومبل ان نون فيمينين سينغولير واش ندير دو لا. كي يكون عندي ان نون pluriel في الجمع واش ندير دي. هكذا ليكيب. دونك لا ترانسفورماسيون دي زورغانيزاتور دو ستاد. كانت عندي جمله اسميه فعليه رجعتها جمله اسميه ولكن ما كانت حتى فيرب لهنا. هكذا ليكيب. دونك il faut faire attention لهاد لي بتي ديتاي هذا دي دو etc. هنايا كان عندي ان اورغانيزاتور لورغانيزاتور لو كان عندي ان apostrophe لهنا واش ندير لا ترانسفورماسيون دو ان apostrophe دو لورغانيزاتور. داكور علاش عندي ان apostrophe دونك تولي دو ان apostrophe. اتونسيون لهنايا هادو مهمين جدا. دونك لا ترانسفورماسيون دي زورغانيزاتور جو في اتونسيون ثاني du de la des etc. هكذا ليكيب. دونك هذا هو السؤال تاع البكالوريا كيفاش يقدر يعطيك كيفاش تحولوا الجمله من لا فراز فيربال اون فراز نومينال. اتونسيون ثاني على فراز ادجكتيفال. اذا كان عندكم ان ادجكتيف ثاني نحولوه اون نون. فوالا ليكيب يعطيكم الصحه. السلام عليكم. ا تري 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 بيانتو ان شاء الله.